اليوم صديقي حجاجي وباقي اصدقائي لولو وباندا عبسي ودعبول تحدوني تحدي خطير جدا، تحدي الدخول الى عالم الشرطة الشرير المرعب والنجاح بالهروب من السجن. طبعا انا قبلت التحدي لانني افضل لاعب بالعالم بكل الالعاب واقدر ان شاء الله على كل هاي التحديات، بس الخسارة بهذا التحدي تعني الدخول الى فخ TNT اللي سووه الاصدقاء. حجاجي يمك المايك. طيب بتحدي اليوم اذا ناري بيفوز بندخل انا والاصدقاء بحفرة TNT وناري بيدمرنا، بس اذا ناري بيخسر وما بيقدر يخلص المهمة كاملة بنحط ناري بحفرة TNT وبندمره احنا. شباب وبنات اصدقائي متابعيني الاساطير، اريد تشجيع قوي لانه التحدي كلش قوي. يا ناري هذا التحدي صعب، استعد حتى تخسر وندمره. لك لا انسى حجاج ال noob، انا قد التحدي ان شاء الله، وانا اللي راح احطكم بالفخ مال TNT. اساطيري حطوا لنا like وخلونا نبدي بالتحدي. اذا شباب نبدي بتحدي اليوم الاسطوري مالتنا. مثل ما تشوفون اكو هواية الواعيبي قاعد يسوون هذا التحدي. مهمتنا بهذا التحدي الاسطوري انه نهرب من هذا الشرطي ونهرب من هذا السجن وابد ما نخليه يمسكنا، وهذا التحدي قوي جدا اصدقائي، بس لازم نثبت ان احنا افضل لواعيب بكل شيء حرفيا. راح اجرب كل شيء، اخلي حجاجي هو افشل لاعب بالعالم. وننطلق شباب نقول يا الله. مثل ما تشوفون دخلنا بهذا المجرى، نكسر هذا من هنا. ايش قاعد يصير من هنا؟ okay هذا شنو هذا؟ هذا حجاجي شباب، هاي البطة حجاجي، بس حجاجي مسوي نفسه على اساس هو بطه ومتخفي بلاعب. طبعا شباب تذكروا مهمتنا الاسطورية انه نهرب من هذا الشرطي باسرع وقت ممكن. دقيقة واحاول انه انا speed run ها، speed run ها شباب يعني معناته انه انا اخلصها بوقت سريع جدا. okay خلينا ناخذ هاي ونحاول انه نخلصها اسرع من حجاجي ومن كل اللواعيب هنا شباب. هذا التحدي لازم اربح بيه ولازم اربح بكل التحديات. تذكروا ذاك الشرطي اسمه يهمني انا. okay لازم شو اسوي؟ وهنا دقمه، دقيقة افكر، اكو هنا دقمه، اكو هناك، دوس الدقمه. لزمني هذا، لزمني، بس مو مشكلة مو مشكلة، راجعين شباب، قول يا الله. okay رجعنا منه. okay ما دام يباوع بعيد، دقيقة. الدقمه اصلا مديوسه، دقمه مديوسه فوق مفتوح، يعني مفتوح، ما ادري، بس بسرعة قاعد يلحق وراي الشرطي، قاعد يلحق وراي شباب، بس والله ما اخليه يلزمني، okay من هنا فوت منه. okay تمام، هاي كانت صعبة بس خلصناها. وخر ولك وخر شباب، شفتوا شلون هذا اللاعب دسنا عليه، بس مو مشكلة. okay منا نحاول ان احنا بعد ابد ولا مرة نخسر. هاي شنو؟ قلتجت والله قلتجت، بس مو مشكلة. okay ننزل هنا بهذا المزبيب، خلونا نشوف ايش قاعد يصير هنا. okay هاي اللعبة بيها هواية الغاز، بس تذكروا هذا الحمام، اكو هنا بالحمامات، اكو هنا شغله، جيب هاي، لازم نحفر. okay شباب عرفنا هذا اللغز، لازم نحفر وننزل لي جوا. احفر بسرعة وانزل لي جوا. okay دقيقة الماوس مالتي طلع من الشاشة. okay الماوس مالتي رجع بالشاشة. تمام حفرنا ونزلنا لهذا المكان المرعب اللي هو جوا السجن صاير. وهنا لافه وهنا قفزات لازم اقفز من عندها. دقيقة الماوس مالتي. okay ال mouse مالتي حاليا اتعدل. okay نقفز من هاي اللافه شباب ونحاول ان احنا ولا مرة نوقع باللافه حتى ابد ما نرست، لانه مهمتنا اصلا انه نخلص هاي المهمة بشكل سريع جدا. okay خلصناها. wow هذا المكان شباب، هذا اقفز اعتقد انكسر ذني، يبدا ينكسر، ما ادري اذا تسمعون الصوت لان انا اوه والله انكسر. اوه باعوا هذا المكان شباب، تشوفون؟ والله هذا المكان شكله مرعب. okay خلينا نشوف دا يصير هنا، نقفز من هنا، اكو كرات دا تطلع من هنا. شنو هالكرات؟ دقيقة. اوه كرات. okay نبتعد عن هاي الكرات. هاي يا شباب لازم نلعبها على كيفنا، لازم اروح هنا. okay رحت هنا، نلعبها على كيفنا. okay ننتظر الكرة تنزل، ما على كيفنا، لان لازم نلعب بذكاء شباب. وانتم تعرفون انا ناري ملك الظلام دائما العب بذكاء، مو بس بقوة وتهبش. okay هاي اخر وحدة. من هناك مين نروح؟ من صعدة. okay اكو صعدة من هنا شباب، والله العظيم ان شاء الله راح نسويها. وكان والله اكو هناك، هنا حارس شباب، هناك حارس نحاول انه نهرب منه. okay خلينا نشوف. اكو هنا نهاية، دوسها. okay هذا مقلتش، باعوا راح اجي من هنا من صفة واروح من هنا اقفز بسرعة اقفز. okay والله هربنا منه. لازم نسوي شيء ثاني هنا ما ادري. وهنا قفص، هذا اكيد قاعد شو اسمه يعتقل ذول الناس ويحطهم هنا بالقفص مالته، بس احنا مستحيل نخسر هنا شباب، يعني احنا ان شاء الله راح نمشي ونخلصها بكل السرعة. okay اكو هنا اقفاص ما علينا بيها. هذا شنو المكان؟ ندوس هنا لانه هنا يقول لك هذا مكان ال respawn. okay ندوس هنا، نصعد من هنا، مو وراي الشرطي. okay الشرطي مو وراي، تمام. المشكلة يا شباب والله الماوس مالتي قاعد يطلع من الشاشة، فشي مزعج جدا، بس مو مشكلة شباب. اللي يريد يضيفني خليه يضيفني. بالمناسبة هذا اسمي علي من تشوفوه ناري يو يو يو، ضيفوني. okay وصلنا اللغز الجديد. اللغز هذا يقول الكافتيريا من اليمنى وال security training من اليسرى. خلينا نشوف. اذا عندنا هذا اللغز، هذا اللغز شباب هذا من هنا لازم نفتحها هاي، بس حتى نفتحها اعتقد لازم نسوي مهمة بغير مكان. هذا شو يسوي هذا؟ هذا مشروب طاقة. اوه راح يصير سريع، اوه صار سريع شباب. تفرجوا تفرجوا تفرجوا، ما نخسر ان شاء الله ولا مرة. هاي شنو هاي؟ لا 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 تشاقة. لا شباب كل سريع كل سريع، دقيقة دقيقة. او بعدني سريع بعدني سريع. okay okay okay، ما نخاف ما نخاف، هالمرة راح نسويها، مو مشكلة نفشل مرة بس نعاود 1000 مرة حتى ننجح. okay من هنا اقفز، من هنا اقفز، من هنا روح، من هنا. والله سويناها والله العظيم، هاي كلش حلوة. okay هاي ممتعة هاي ممتعة. انا والله بدأت تصير خطيرة بس مو مشكلة. طبعا انا على شبر شبر والله قاعد اقفز بيها شبر. okay صعدنا لي فوق يا الله. okay المشكلة تدرون شباب وين؟ من قاعد اصعد لي فوق الشاشة مالتي الماوس ده يطلع من الشاشة، هاي مشكلة. okay دقيقة، اكو هنا غرفة، اكو هنا لغز، ظاهر اكو هنا لغز شباب. هذا مكان respawn، خلينا ندوسه. واكو هنا سلم، هذا respawn مال السلم. okay اذا شلنا السلم دقيقة خلينا نشيله شباب، نشوف وين نودي، وين لازم نودي. هذا مكان طبعا خروج منه. اكو كاميرا كاميرا كاميرا، دقيقة خلينا نتخبى. وين؟ اكو صعدة لي فوق، دقيقة خلينا نحط السلم هنا. هاي ما تنفتح ما تنفتح. okay اضرب اضرب. لا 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 دقيقة دقيقة، ايش قاعد تسوي؟ دقيقة ركز ركز ناوي ركز. okay اقفز. لا لا شوي صعبة شوية صعبة شوية صعبة، بس بحاول اسويها لان هذا قاعد يندفع. المشكلة ان هذا قاعد يندفع. okay اصعد اصعد اصعد. دقيقة خلها عدلة خلها عدلة، خلها احطها هنا بالضبط بحيث من اصعد عليه اقفز. لك يا معود اقفز صدق كذب. هاي ايش بيها اللعبة؟ لك هذا لا شباب والله العظيم هاي شنو اللعبة مالتي؟ لا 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 اللعبة مالتي قاعد قلتج. okay دقيقة دقيقة، نحاول نسويها بطريقة ذكية، نستخدم الذكاء. لكن الماوس مالتي دا يطلع من الشاشة شباب والله العظيم على والله هذا مشكلة الماوس. منو سوى هاي اللعبة؟ okay okay بسم الله بسم الله. اوه سويناها الحمد لله. المشكلة انا عندي هذا قاعد يقفز مرتين بس، يلا easy. okay وصلنا المهمة جديدة، مرحلة جديدة. هاي قاعد تدفعنا ولازم نعبر من هنا. okay ولك اعبر ولك. قاعد شباب والله العظيم هاي صعبة، قاعد تدفعني. شوفوا الشخصية مالتي شلون تتحرك، بس قاعد تدفعني قاعد تدفعني قاعد تدفعني. يا رب يا رب يا رب يا رب يا رب. ولك يلا يلا فضها فضها ولك، خلص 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 خلص. okay خلصنا الحمد لله والشكر، الحمد لله والشكر، خلصنا من هاي. كانت والله العظيم صعبة بس خلصنا منها. okay هذا شنو المكان النوب؟ okay هذا طبعا شباب حجاج قاعد يكتب لي على التليفون، خبصني كل شوي يقول لي ناري ها بشرني خسرت ناري خسرت، وما يدري انا ان شاء الله راح اخلصها برقم، اسوي رقم قياسي واخلصها. okay من هنا تعال. okay لازم بسرعة اذا نوصل لهنا. لا ماكو منها، لازم منها اصعد. اقدر اقفز هنا؟ yep والله يا شباب والله العظيم احنا اساطير، احنا اساطير والله. نقفز هنا دقيقة، لا لا توقع لا توقع، نقفز هنا. okay صعدنا لي فوق وصلنا لهذا. هاي عندنا مهمة تقول close the valves، يعني لازم نسد ذني مال الهواء اعتقد. دقيقة خلينا نشوف ذني الحمر يصير اسدها من هنا؟ لا لازم اقفز بس ادير بالي لان ما اريد اوقع ارجع من البداية. okay سدينا اول واحد، اكو واحد هناك جوا، اكو واحد هناك جوا. ننزل من هنا حتى بس ما نتدمج، اذا نتدمج ما ادري شو راح يصير. نقفز هنا، هذا ثاني واحد سديناه شباب، easy شباب والله easy. دقيقة اكو من هنا سلم. ها شنو هاي؟ لا والله صدق يحجون ذولا الشق. هذاك ويا ال valve، ذاك ويا ال valve، بس ما اعتقد اقدر انزل منه. راح ننزل على السلم لانه هاي المسافة البعيدة تدمجني. okay منا منا. okay okay كشفناها كشفناها شباب. okay لا حد يخاف لا حد يخاف. من هنا تعالوا لك شغل. okay هسه ما اعرف ايش صار بالضبط، بس تعالوا خلينا نشوف شنو اللي صار، شنو اللي انفتح. احنا جينا منا من جوا تتذكرون؟ يا اخي هاي المشكلة الماوس كل ما اباوع لي فوق ها باوع. يا اخي والله العظيم يعني هذا الماوس كلش مزعج كلش مزعج، هاي اللعبة كلش مزعج، الماوس كل ما باوع لي فوق يصير بيه مشكلة. okay اذا خلينا نفكر، اكو صعده لي فوق، خلينا نجرب نروح نصعد لي فوق شباب. نقفز منا نقفز منا. اعتقد لازم اقفز على هذا ال pipe يمنا. لا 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 صدق هاي ايش بيك؟ ناري ركز صدق كذب. لازم نصعد من فوق، مو؟ yep لازم نصعد من فوق. okay شباب okay، هالمرة اوعدكم ان شاء الله راح اسويها. بسم الله، اصعد ولك. وطبعا اوه ذاك اذا تشوفونك فتحه فوق، يمكن هاي لازم نصعد لا، يمكن المكان يمكن لازم اقفز على هاي البايبات. انا ايش قاعد اسوي والله العظيم شباب؟ يعني مرات يعني صدق هذا حجاج يدوخني واقوم كل شيء ما اعرف اسوي. نكمل منها والله العظيم، يعني نكمل منها. يعني انا ليش دا استخدم هاي الاساليب المعقدة مالتي؟ okay من هنا اقفز هنا واقفز هنا، وسويناها شباب. كفو كفو والله العظيم، اساطير اساطير اساطير. نصعد منها، سويناها. okay سويناها، بسم الله. يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله. نشوف شنو هذا المكان. ننزل هنا ماكو شيء. حاول انه نعدل هذا الماوس يا اخي، والله العظيم هاي اللعبة فاشلة، الماوس مالتي قاعد دقيقة قاعد تدفعني. اقفز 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 اقفز، يا رب يا رب يا رب. okay شباب هاي صعبة، لا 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 شباب هاي والله صعبة كلش صعبة. okay بس دقيق دقيق شباب، راح اسويها من مرة واحدة. تفرجوا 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 مرة واحدة مرة واحدة. okay okay مرة واحدة مرة واحدة، ما اخسر ما اخسر ان شاء الله، يا رب يا رب ما اخسر. لا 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 ما اخسر ما اخسر ما اخسر ما اخسر شباب، باع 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 ما اخسر. باع هاي شو صعبة ولك، هاي شنو ايش قاعد يصير هنا؟ okay اقفز اقفز ولك ناري، اقفز ناري اقفز ناري اقفز اقفز. اوه هم زين سويناها. هاي شنو هاي؟ okay شباب مثل اللي صار انتم شفتوا شباب، النت مالتي فصل، لذلك اللعبة وقفت كلها والله، ورجعت عدت من البداية، بس هسه عدتها والله اسرع، اعتقد هذا ال time مالتي اسرع. بس انا ان شاء الله يعني على مودكم والله قلت مستحيل مستحيل استسلم، يعني لازم اللعبة اسويها واكملها وننتصر على حجاجي. طبعا حجاجي المفروض هسه قاعد يسوي بال TNT اللي راح نحطه بيه ونموته. okay شباب والله رجعت من البداية عدت، يعني انا كلش اسف والله العظيم، بس رجعت من البداية عدت، ما طلعت لكم انا طبعا ايش دا اسوي كنت بالبداية، لان حتى لا يصير الموضوع ممل. okay وصلنا لهنا، لازم شو اسوي؟ okay اكو هنا واحد شباب، اكو هنا دقيقة هذا قاعد يضربني. هاي مو خوش سالفة مو خوش سالفة. okay بازوكا بازوكا. okay لك لا كافي تضربني. okay نحاول انه نلتجي. هاي شلون؟ okay اخذنا البازوكا، دقيقة دقيقة. okay دا نضربه، دا يدمج، والله دا يدمج، بس قاعد يدمجني شباب. والله العظيم هذا صعب هذا صعب. لا لا بس ان شاء الله مو صعب. قلتش لا ما قاعد يدمج، ما قاعد هو قلتش بس ما قاعد يدمج. خلي شوي ارجع علي السبب. لا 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 لا. اوه okay هاي صعبة شباب، دقيقة هاي صعبة ويراد لها واحد شوية يفكر على كيف. okay خلونا نقول يا الله ونبدي. تعالوا لك نضربه، نحاول انه نقلتش، لان اعتقد من غير قلت باعوا من بعيد يضربني. لا لا علقت دقيقة، خل احاول انه قلتش هنا بمكان. yep قلتج. لا والله قاعد يقفز. okay ظل هنا قلتش بيه، ظل هنا قلتش بيه. ولك وخر وخر عني وخر، لا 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 يا اخي انت بالطاوه مالتك يا اخي، ايش قد مزعج ايش قد مزعج انت، ايش قد مزعج. هذا مزعج اكثر من حجاجي. بس باع والله وصلنا الطاقة مالته كلش ناصية. يا رب يا رب يا رب يا رب. okay البازوكا، الفكرة انه البازوكا راح تظل عندنا. هسه بدي احاول انه انا قلتك. لا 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 دقيق دقيق بس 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 دقيق بس دقيق. شوفوا شلون يقلتش، هو يقلتش لانه هو يظل بس يمشي عليه، لذلك انا اخليه بعيد. اروح منه، بس هو المشكلة وده يضربني من بعيد صح؟ okay دا يدمج دا يدمج دا يدمج دا يدمج دا يدمج. هسه نهرب نهرب ونرجع مثل اوه سويناها شباب. easy easy والله easy والله احنا كفو. دقيقة شنو صار؟ ما ادري صار اكو شيء قلت الشباب باللعبة، بس اللعبة المهم صارت، يعني اعتقد فزنا صح؟ مفروض ان احنا فزنا شباب، اعتقد ان yep والله هاي الباب انفتحت. كفو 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 والله اساطير شباب، احنا اساطير. شوفوا طبعا انا هسه دا تشوفون على اليمنى شباب، انا اول واحد على ذولا كلهم، دا تشوفون شلون؟ اول واحد عليهم كلهم، الناس كلها معلقة بس انا اعتقد مقلتش. لا والله ما مقلتش. okay وصلنا لهذا المكان، بسم الله الرحمن الرحيم، يا رب نسويها وننتصر على حجاج. يا مستحيل اخليها لنا نروح تطير بال TNT. تعالوا خلينا نشوف من هنا لازم وين نهرب. okay اكو درج اكو درج. okay دقيقة اصعد من الدرج شباب، والله العظيم هاي الالعاب اسطورية، يعني هاي المهمات رهيبة كلش. بس احنا هدفنا مو بس ان احنا نسوي اشياء اسطورية، لا هدفي انه انا انتصر على حجاجي يا شباب. لا لا الماوس مالتي قلتش، الماوس مالتي قلتش. ولك لا لا هم زين هم زين هم زين. يا رب يا رب يا رب يا رب، هاي صعبة، هاي اشعة اليزر، بس الطخنة اشعة اليزر هاي شباب. لا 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 ولك والله شعره، بس الطخنة اشعة اليزر هاي شباب راح ننعلس. بس والله العظيم okay لازم من اروح منا منا منا، اصعد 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 اصعد. اوه سويناه، اوه والله صعبة هاي. okay يا رب يستر المهمات الجاية ما تطلع صعبة كلش. خلينا نشوف. Use metal planks to get across. okay اذا لازم نستخدم اشياء حتى نهرب من هناك، metal planks. لازم نستخدم اكو سهم هنا شباب، تعالوا خلينا نصعد منه ونشوف. Get your planks here. اوه ذني. okay دقيقة تعال ولك، تعال من هنا اصعد، اقفز هنا. يعني لازم نحطهن هنا حتى نصعد عليهن. okay easy والله easy، والله easy شباب، سهلة ان شاء الله سهلة. تعالي انتي، طيب اقفز من هنا بس اوقع، خل ما اموت. لا والله ما اموت، نختصر الوقت شباب، اهم شيء نختصر الوقت. okay اخر وحده. والله العظيم والله يا اخي، والله هذا الماوس مالتي كلش مزعج. الماوس ما ادري اذا طالع عندكم بالتصوير، بس شباب والله الماوس مالتي يصعد فوق الشاشة وبعد اقدر ما اتحكم بالشخصية. وهاي طبعا انا اقدر احلها انه انا اخلي هاي كلها full screen، بس المشكلة اعتقد التصوير مالتي راح يوقف، لذلك ما اريد نوقف التصوير. اخر وحده. اوف والله العظيم easy. okay يلا. دقيقة، هذا شنو هذا؟ هذا شنو؟ دقيقة شباب، اكو مشكلة فنية. okay دقيقة، هذا شنو؟ okay شباب، اوه okay نضربه. ها با اكو health bar جوا ذني مالت الالينات. بس شباب اتذكروا هذا قاعد يرمي بالطعام واحنا قاعد نرمي بالطعام. طبعا هاي لانه لعبه احنا عادي يعني نسوي. okay بس انتم بالحقيقة لا حد يرمي بالطعام شباب لان حرام. okay ماشي، لا حد يخاف شباب. خلصانه دقيقة، اقفز. okay قفز، تعال ولك تعال. والله شباب هذا الشرطي والله مرعب. ولك تعال يا noob، والله هذا اقفز. اوه همسين، انا نسيت شامتت همسين. اوه باع شلون قتلناه للشرطة شباب، قتلنا الشرطة والله، قتلنا الشرطة بسرعة. باع ما اقدر امشي، من التعب قد ما متأذي بهالمهمات. السيارة هنا، صعدنا بالسيارة نقدر نمشي. دقيقة شباب، شلون امشي؟ okay كسر الباب، كسرنا الباب، طلعنا برا السجن. احنا حاليا برا السجن شباب، حاليا برا السجن، ابشركم احنا حاليا برا السجن، لا احد يخاف بعد ابدا من الشرطة. الشرطة لا شباب. هذا شنو هذا؟ دجاجه؟ والله مو دجاجه. okay اكو مكان منه، انزل بسرعة. ما ادري شنو الاشياء هنا، بس دقيقة بسرعة خلينا نمشي هنا. اكو ظاهر اكو شغله فوق، اعتقد هاي اخر شيء شباب. بس مين لازم نمشي؟ دربان اللي يطلع لنا واحد صفح، والله هاي الالعاب انا اعرفها، يطلع لك فجأة واحد صفح ويخرعك. بس ان شاء الله يعني ان شاء الله ما يطلع لنا اي واحد ويخرعنا. اصعد من هنا بسرعة. والله العظيم شباب يعني هاي المرة هسه اللي دا اسوي بيها هاي اللعبة، يعني ما تتخيلون هذا الوقت مالتنا ايش قد قصير. يعني شوفوا، تشوفون هذا ال timing اللي على اليسار 700، اعتقد هذا رقم قياسي باللعبة شباب. هسه نشوف. okay من هنا اصعد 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 اصعد. okay الطيارة، هاي الطيارة اعتقد هي الملاذ الاخير انه شباب. اوه ترست الوقت شباب، حرفيا انتصرنا على هاي المهمة الاسطورية. وهسه مثل ما قلنا لكم بالبداية حان الوقت حتى نفجر كل ال TNT على حجاجي ونخلص من حجاجي. بس دقيقة راح يطلع لي انا اوه دقيقة شباب، مكان سري، مكان سري. okay مكان سري، لا حد يحكي، لا حد يحكي. شنو هاي الاماكن؟ اعتقد ذولا اقدر افتحهم. دقيقة شباب والله دقيقة شباب، بابا بيس المرعب، شنو السالفة؟ تصير افتح هاي؟ Play has iconic characters your finishing pass also includes instant access VIP. يا اخي كل شيء بفلوس شباب. okay ذني بفلوس، بس شباب اذا هذا المقطع وصل 5000 like اشتري ذني كلهن. okay اشتريهن كل 5000 like اشتريهن كلهن. وهسه خلينا نروح ونفجر حجاج ال noob. اذا مثل ما شفتوا شباب فزت انا بالتحدي، وحان الوقت اخوان حتى ادمركم بهذا الفخ. اي كلمات اخيرة؟ يا ناري يا ناري يا ناري، لا يا ناري يا ناري تكفى تكفى، اتركنا والله، اعطينا فرصة احنا اصحابك تمام. ما شوف خل اسولف لكم سالفة، انا صراحة كارهكم، بس اتفقوا بيناتكم اذا تعتذروا لي كلكم سويت اتفقوا. طيب ما افجركم، يلا اعتذروا لي، شنو رايكم؟ بس اتفقوا بالبداية. تمام تعالوا تعالوا يا بنات يا شباب، شو رايكم نعتذر الناري؟ لكم وانا تبدون ما افجركم. والله سويتوا بي حجاج ال noob، ابلع النوبات. وش سويت؟ okay شباب.